السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم استيك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا نومونكلاتور. الوغ سي كوا لا نومونكلاتور؟ الوغ لا نومونكلاتور هي واحد التسميه اللي اقترحوها العلماء، اللي داروها العلماء انطلاقا من واحد القواعد اللي غادي نشوفهم دابا شويه، باش يعطيو هذيك لا موليكول اورغانيك واحد لو سونس انترناسيونال، يعني يسميو واحد الاسم موحد في العالم كامل. يعني داك الاسم نتاع واحد الكومبوزي اورغانيك بالنسبه في المغرب هو الاسم ديالو بالنسبه للشينوا، بالنسبه للامريكان، بالنسبه لاي دوله في العالم. دونك اقترحوا هاد القواعد هادو باش يكون واحد لو نون انترناسيونال لهداك الكومبوزي اورغانيك. وبالنسبه اللي اقترح هاد التسميه هادي هو واحد المجمع اللي سميتو ويباك، اللي هو المجمع العالمي للكيمياء البحته للكيمياء البحته التطبيقيه، وسميتو بالفرنسي Union Internationale de Chimie Pure et الوغ. دابا غادي نبداو كيفاش يتسموا هاد لي موليكول اورغانيك. الوغ اول حاجه تنبداو هو تيكون عندنا تتكون هي على هذا الشكل: بريفيكس، شين كاربوني، ان ساتوراسيون، لو سيفيكس. ولكن في لي بريوريتي تنبداو بالسيفيكس، تنشوفوا السيفيكس هو الاول، وتنشوفوا لانساتوراسيون عاد لا شين كاربوني عاد البريفيكس. دونك في لا بريوريتي تيتقلب. دونك دابا غادي نشوفوا لا شين كاربوني و لانساتوراسيون. الوغ بالنسبه لو نومبر دو كربون، الوغ الا كان عندي لو نومبر دو كربون ايت ايغال ا 1، وبالنسبه الا كان عندي ان الكان تيكون عنده واحد لا فورميل بروت اللي هي تيكون على هذا الشكل: CnH2n plus 2. الوغ سي لو كربون ايت ايغال ا 1، الوغ في هذه الحاله عندي لو نومبر دو كربون ايت ايغال 1، في هذه الحاله عندي ميثان. بالنسبه لملي تيكون عندي 2 كربون ايثان، 3 كربون بروبان، 4 كربون بيتان، وانت غادي المهم بنتان، اكزان، ابتان، اوكتان، نونان، ديكان، تيكون ان في الاخر. الوغ دابا غادي نشوفوا لالسين. الوغ لالسين تيتكتب سو لا فورم CnH2n، الوغ تيكون ان في الاخر. بحال مثلا الا كان عندي الا كان عندي كربون واحد تيكون عندي ميتان، ايتان، بروبان، بوتان، بنتان، اكزان، ابتان، اوكتان، نونان، ديكان. بالنسبه لمن تيكون عندي انالسين باردون، الوغ بالنسبه للالسين تيتكتب سو لا فورم H2n، تيتكتب سو لا فورم CnH2n-2. الا كان عندي الكان تيكون عندي سامبل ليزون، السين دوبل ليزون، وبالنسبه للالسين تيكون عندنا تريبل ليزون. بالنسبه للانساتوراسيون، بالنسبه للالكان الدوغري دانساتوراسيون ايت ايغال 0 حيت تيكون ساتوري، يعني با دانساتوراسيون. بالنسبه للCnH، بالنسبه للسين تيكون دوغري دانساتوراسيون ايت ايغال 2 على حساب. المهم الا كانت عندي دوبل ليزون وحده عندي دوغري دانساتوراسيون ايت ايغال 1. دونك بالنسبه للCnH2n-2 الا كانت هو تريبل ليزون، ولا السين اللي تكون فيه تريبل ليزون بين الكربون وواحد الكربون اخر، وتيكون دوغري دانساتوراسيون الا كان عندي تريبل ليزون وحده تيكون دوغري دانساتوراسيون ايت ايغال 2. دونك هي une triple liaison équivaut à 2 insaturations. بالنسبه للدوبل ليزون équivaut à une insaturation. alors قلنا بالنسبه للالسين، السين هو الميتين. بالنسبه لمن تيكون عندي ان كربون تيتسمى ميتين، 2 كربون ايتين، 3 كربون بروبين، ainsi de suite jusqu'à des sines. alors et maintenant on va voir le suffixe et le préfixe. alors بالنسبه السيفيكس والبريفيكس، هنايا تنشوفوا فين هو السيفيكس في واحد لا فونكسيون اورغانيك. هنا تنشوفوا لا فونكسيون شيميك ولا اورغانيك. تنشوفوا في هذه الحاله تنشوفوا فين هو البريوريتير وفين هو اللي ماشي بريوريتير، يعني سكوندير. دونك البلو بريوريتير في الاول عندي هو لاسيد كاربوكسيليك، تيكون سو لا فورم CrCOOH، واصلا ديما لاسيد تيكون هو البريوريتير، ديما تيكون هو البريوريتير. دونك ديما تيكون هو سوفيكس، تيكون في الاخر ديالو تيكون سوفيكس اللي تيكون هو ويك، وتيبدا ديما هو لاسيد ديما في الاول تيبدا باسيد وتيسالي ويك. الوغ بالنسبه ليستير، الوغ ليستير الى وتيتكتب سو لا فورم R1COOR2 avec R2 est différent de H. Il a qu'un prioritaire تياخد OAT في سوفيكس، وإلا كان
ماشي بريوريتير، يعني الا تلقى مثلا مع لاسيد تيكون اون بريفيكس وتيكون على شكل الكوكسي كربونيل. الوغ بالنسبه للو جونيور داسيد اللي هو المرتبه الثالثه بالنسبه للبريوريتي تيكون تكتب سو لا فورم ار سي او اكس. الا كان بريوريتير تياخذ في سيفيك تيكون هو السيفيكس وتياخذ اويل، وفي البريفيكس تيكون سو لا فورم الوجينو فورميل. بالنسبه للاميد تيكون سو لا فورم ار سي او ان اتش 2، في سيفيكس تياخذ اميد، وبالنسبه للبريفيكس تياخذ امينو فورميل. بالنسبه للنيتريل تيكون سو لا فورم ار سي ان avec R est différent de H. Donc في هذه الحالة إلا كان في سيفيكس يعني بريوريتير تيكون نيتريل في الآخر، وإلا كان بريفيكس يعني سكوندير ماشي بريوريتير في هذه الحالة تيكون سيانو يعني في الأول. المهم تيكون في لي راميفيكاسيون. دونك بالنسبة للزالديد الالديد تيكون سو لا فورم RCOH. إلا كان في سيفيكس تيكون ال في الاخر، وإلا كان في البريفيكس تيكون فورميل مع لي راميفيكاسيون، و لي راميفيكاسيون تنكلاسيوهم على حساب لوردر الفابيتيك. الوغ بالنسبه للسيتون تيكون سو لا فورم R1COR2. إلا كان في سيفيكس تيكون اون في الاخر، وإلا كان في البريفيكس تيكون اوكسو وتيكون parmi لي راميفيكاسيون اللي قلنا تنكلاسيوهم باغ اوردر الفابيتيك. الوغ بالنسبه للالكول تيكون سو لا فورم ROH avec R est différent de H. حيت إلا كانت R est égal à H في هذه الحالة عندي H2O. donc ROH. alors إلا كان في السيفيكس تيكون all، وإلا كان في البريفيكس تيكون hydroxy. alors بالنسبة للامين تيكون sous la forme RNH2 ولا RNR. alors في هذه الحالة إلا كان السيفيكس تيكون امين، وإلا كان في البريفيكس تيكون امينو. بالنسبة للإيثر أوكسيد اللي هو R1OR2 avec R1 et R2 différents de H. alors في هذه الحالة هو غالبا ما تيكونش هو السيفيكس، تيكون هي في البريفيكس تيكون أوكسا. وبالنسبة للكومبوزي ألوجيني تيكون sous la forme RX avec R est différent de H، وتيكون حتى هو هي في البريفيكس يعني تيكون سكوندير ما تيكونش بريوريتير، وتيتكتب على شكل ألو في البريفيكس. والبريفيكس ديما قلناها وما قلناهم pour les préfixes on classe par ordre alphabétique. alors si la double liaison ou la triple liaison كانوا عندهم le même indice في هذه الحالة le même indice ou les ramifications sont بحال يعني اللي عندهم les mêmes ramifications وكذا، دونك في هذه الحالة تنسبقوا la double liaison على la triple liaison، تنعطيو l'indice le plus bas la double liaison. donc قلنا البريوريتي، قلنا في الكلاسمون د البريوريتي كان عندنا الفونكسيون برينسيبال، الماكس دانساتوراسيون، الماكس دو كربون، والماكس يعني في القمة الهرم تاع البريوريتي هو لا فونكسيون برينسيبال، تبع الماكس دانساتوراسيون، من بعد الماكس دو كربون، من بعد الماكسيموم دو راميفيكاسيون، وفي الاخير كان عندنا لوردر الفابيتيك باش نكلاسيو هادوك لي راميفيكاسيون.